Oui خويا سفيان. السلام عليكم، ça va راكم ملاح؟ والله غير bien، سؤال عليك اخويا. الحمد لله. واش ال site تاعكم ما حبش كاع يمشي لي اليوم، قيل ما كتبش نسمعكم. يا خويا تسمعنا en direct، ما كاش مشكل كاع، تحضر معنا en direct. سفيان، تحب دير dédicace؟ تحب دير dédicace؟ مادام هكا profiter l'occasion، دير dédicace. هذا فهاد العفايس ماشي شاطر فيهم كاع هيتيك. J'espère الحانة non؟ لا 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 لا. Justement. هاي والله، ها هاي الهضرة الزينه. هاي بعثت لي، اصبر قال شو واش قالت لي. Bon، dédicace، اسمح لي دقيقة برك سفيان، dédicace من عند فيصل يهديها bien sûr الاحلام. هذا فيصل مدريد bien sûr. نعم سفيان. ما كيما قلتي dédicace الحانه، نقولها ربي يشفيها ان شاء الله. ان شاء الله يا ربي. وراني دخلت معاكم. ايوا مرحبا. قالت لي في الاول تدخل، قلت لها لا لا، مانيش حابب نهضر. اي والله ما كاش مشكل يا خويا، راك هنا، كش ما تحب تسمع تحب. انا لا بالكم عندي واحد باقي نسمعها، خطيرة خطيره، هذا ما كان. دوك نعاودوها، ما كاش مشكل. انا درتها في الحقيقة صح، قلت بالك كنت تسمع، mais كيما كنتش تسمع. ما كاش مشكل، ولا déranger بها. يا ودي ما كاش dérangement، غنية مهبله وحنا نهبلوا فيها وهي رايحه. روح برك، اليوم دوك نهبلكم معايا بها. هيا هيا، eh ben نروحو نسمعوا شكون هذا، فؤاد عبد الواحد، ونعاودو نوليو.